رضا. ها. وين الربع؟ شوف، تشترين بربع وترجعين باقي. ايه. ها. البيع. عمو. ها يا عمو. هاي قطعة بيبسي. غطية بيبسي. ايه. جيب فلوسك. هاك هاي غطية، روح الله يعافيك. رجعي باقي. عمو يا باقي، هي القطية صارت بلف، انت وين نايمة؟ كانت بربع. كانت بربع، هسه بليف. يلا امشي امشي، شو ولي؟ ها هذا وين باقي؟ هو ابو المحل يقول هاي بليف. لا صعد الدولار مو؟ ايه. انا عندي هذا؟ ايه. نمشي خلينا نشوف ليش صار بلف. عمي السلام عليكم. عليكم السلام، هلا عمي، ايش رايد عمي؟ عمي ليش حاسب القطية بلف وهي عمي بربع؟ عمي الدولار صاعد والسوق كله صاعد واجد نار. كان قشمرون على الجهال انتم؟ عمي ما نقشمر على الجهال، كان اروح كل الدولة يقولون ليش قشمرون علينا؟ الدولار صعد وكل يوم. إيه. والله يساعدكم، الله إيه يساعدكم. والله. تشبيش عمي ما شفت ياها. عمي هاي؟ ايه عمي ذيك. شنو عمي ماكو شي نام على لا ذيك عمي ذيك. ليش؟ عمي ترى ماكو شي هنا، انت عمي ايش بيك مريض؟ يلا يلا احنا حالنا حال الناس، يلا في لا الله ياكم عم، الله ياكم، هاي الناس ما تعذير ابد ما تعذر، ايش تسوي لها؟ لا السوق صاعد يلا.